مرحبا بكم اعزائي التلاميذ. كيف ما وعدتكم غادي نكمل معكم التصحيح ديال ليزام بعد ما شفنا التصحيح ديال 2016. غادي نكمل معكم دابا 2018 الا توصلت به. الا عندكم 2017 و 2019 صيفطوا لي اما في انستغرام اما في فيسبوك باش نكمل معكم كوريكسيون. انا هادي الا توصلت به من دابا شي ساعه عملتو كوريكسيون غادي نحطو لكم دابا فيه ليكزارسيس غادي نحلوه وليكزارسيس بي راه فيه لي بوندول كاع ما غادي نخدمو مالوروزمون. فهاد لي بوندول كنت عاود نوريكم شحال من اسيس، ولكن بما انه ما غاديش يكون هاد العام دونك صافي ما غاديش نخدمو. دونك سي فيها ليليكتريسيتي. هاد ليليكتريسيتي كاين واحد التغيك واحد لاستيس ما قريتوش في الباك، دونك ضروري خصكم تعرفوه اللي غادي نشوفوه. بار كونطر هاد ليكزارسيس الاول هو ليكزارسيس ساهل صراحه. علاش؟ لانه درتو في سيزيام اني قريتو الطرافاي دون فورس، داكشي ديال لي زينيرجي قريتو هادشي. دونك غادي نعرفوه نعملو كوم رابيل ديريكتومون. داكشي غادي نشوفوه. راه ساهل ليكزارسيس اشنو قالنا؟ on étudie le mouvement d'un solide S sur une piste constituée d'une partie rectiligne ABL et 1 mètre et d'une partie circulaire BC de centre O et de rayon R égale 1 mètre. On exerce entre A et B sur le solide S déjà au repos en A une force F égale 2,5 نيوتن horizontal. Les frottements sont considérés négligeables. دوني عطاونا الجي وعطاونا لا ماس ديال هاد السوليد هذا صافي، وما عطاونا الشيما غادي نعاودو نرسموها. عطاونا عندي واحد الطراجي ريكتيليني ا بي ياك لونغور ديالو هو ال اللي هو 1 متر، وعطاوني واحد الطراجي سيركولير فوالا سيركولير اللي الغايون ديالو هو ار صافي. دونك بوشيت ار اللي هي 1 متر حتى هي 1 متر، وعطاوني واحد السوليد ام اللي لا ماس ديالو هو 200 غرام صافي. مزيان 200 غرام ا بي. شنو الحاجه الاخرى اللي دابا نكون نسيتها؟ دونك هادشي اللي كاين في لي دوني دونك بداو على بركه الله. لا فيتيس في بي دو سوليد او بوين بي. بغاو لا فيتيس دو سوليد في بوين بي، علما ان الفيتيس في فيتيس دو ا تيكالا زيرو. هو قالنا هنايا راه سون فيتيس انيسيال بلاتي اون كونسيتي دي موفمون كونستيتيو دي ريكتيليgne particulier en rayon ديجا اون روبو اون ا، يعني كان اون روبو هاد اون ا دونك الفيتيس اون ا كتساوي زيرو. دونك غادي نعملو هنايا باش نحلو لا فيتيس في بي سوليد. شنو الحاجه اللي نقدروا نخرجوا بها الفيتيس؟ هنايا عندي اطون راه نسيت واحد الحاجه مهمه. هنا كاينه واحد لا فورس اللي كتفعلي هاد الجسم هذاك تخليه يتحرك، اللي القيمه ديالها اف اللي كتساوي 2.5 نيوتن. هذه معلومه مهمه صافي. دونك غادي نجيو هنايا كيفاش غادي نجبد لا فيتيس. غادي نجبد لا فيتيس تو سامبلومون بمبرهنات الطاقه الحركيه. تيوريم دينيرجي سينيتيك شنو كتقول لي؟ دلتا او سي اونتر ا اي بي اش كتساوي لي لا سوم دي فورس لا سوم دي طرافو دي فورس اكستيريور. مجموع الاشغال ديال القوى الخارجيه المطبقه على الجسم. شحال من قوه مطبقه على الجسم؟ عندي اف وعندي الوزن ديال هاد البي صافي. دونك هنايا دلتا او سي دونك هي او سي بي موان او سي ا كتساوي الطرافاي ديال اف هاد لا فورس هادي زائد طرافاي ديال انا نعمل فيكتور طرافاي ديال بي. مزيان هادو لي فورس اكستيريور. هادي الاخوان باش نكونوا متفاهمين طرافاي ديال بي كيساوي زيرو. علاش؟ لان عندي انا طرافاي دونك هو بي في الديبلاسمون شحال الديبلاصه في ار في كوسينوس الزاويه اللي بيناتهم. هنا الكوس الزاويه الديبلاسمون عندي هكا و بي هكا، دونك متعامدين يعني كوس ديال بي سور دو. كوس بي سور دو زيرو فهمتي؟ دونك دائما الطرافاي اللي كان طرافاي ديال فورس اللي هي متعامده مع الديبلاسمون راه كتساوي زيرو. دونك هذا راه الفورس ديالو كيساوي دونك الطرافاي ديال فورس بي كتساوي زيرو. كتبقى هادي لان هنا الكوس ديال هاد الفورس هادي مع الديبلاسمون كيساوي كوسينوس زيرو. يعني ليكسبرسيون ديال طرافاي اون اف شنو كيساوي؟ هي لا فورس اف الديبلاسمون اللي هو ار اللي هو لا اللي هو ال اللي هو 1 متر صافي. هنايا او سي ا هي ان دومي ام في ا كتساوي زيرو. دونك هادي كتساوي زيرو. كتبقى لي او سي بي اللي هي ان دومي ام في بي او كاري. مزيان دونك هنايا
ان دومي. هادي شحال؟ هاد لا ماس هي 200 غرام، غادي نحولها لكيلوغرام. اتونسيون، دونك هي 0.2 مضروبه في في بي او كاري كتساوي لي شحال؟ 2.5 مضروبه في واحد، دونك 2.5. دونك في بي او كاري كتساوي 2.5 مقسومه على 0.2 مضروبه في جوج. هنا كتبقى جوج، دونك هي 2.5. الا قدرنا نقولوا على تو سامبلومون هنا جوج في 10 أس ناقص واحد في جوج. هاد جوج تمشي لي مع جوج تبقى لي 10 أس ناقص واحد تطلع. دونك في بي او كاري راه هي 25. دونك هنا ديريكتومون كنكتب في بي كتساوي لي 5 المتر بار سكوند. هي اللي غادي نجي هنايا غادي نلقاها فوالا 5 متر par seconde. ماشي وقال لك لو طرافاي دو لا فورس اف اونتر لو بوين ا اي بي ايت ايكال ا. اصلا حنا خرجنا قبل في الكيسيون اللي قبل هو الطرافاي دو فورس اف، قلنا هو لا فورس في الديبلاسمون ال صافي. دونك باش الناس اللي ما فهموش الطرافاي ماشي ما فهموش، هو نورمالمون قراوه مي شي حاجه باينه. هادي نعمل لكم رابيل دابا. باش كتكون عندي واحد الجسم اس ياك وكنطبق عليه انا واحد الفورس، هذا كيكون اوروبا ومريح في ا، وانا كنطبق عليه واحد لا فورس كتحركو لي من ا بي. ها هي مثلا واحد لا فورس اف تكون كيف ما كانش. لو طرافاي دو هاد لا فورس اف دونك هي الطاقه اللي خلات ان هاد الجسم اس يتحرك من هنا من ا بي. دونك كتساوي شنو؟ لا فورس برودوي سكالير ديال لا فورس فوا ا بي صافي. برودوي سكالير دونك هو شنو؟ اف في ا بي في كوسينوس الزاويه اللي بيناتهم تيتا. هاد كوسينوس تيتا هي الزاويه بين اف و ا بي. هنا الزاويه اللي بين اف والفيكتور ا بي شنو هي؟ زيرو. دونك هي كتبقى لك اف ا بي. الا كانت عندي اف العكس كتجبد هكا، دونك اف كوسينوس بي، دونك غتكون لك الموا هنايا. فهمتوا القضيه؟ دونك الا كانت بحال البوا يعني راه ما يعمليش ديبلاسمون، ما كاينش ديبلاسمون لان هنايا عندي كوسينوس ديال بي سور دو تعطيني زيرو. هذاكم رابي. دونك هنايا 2.5 كيف ما خرجنا هو غادي يكون طرافاي ديال الفورس اف. دابا السؤال 3 لو سوليد arrive au point m défini on par l'angle θ 60 degrés la vitesse vm du solide au point. دابا شنو القضيه؟ قالوا لك اسيدي بان هنايا غادي يوصل لي غادي يقطع واحد لونغل واحد البوين غادي يوصل لي هنايا السوليد لبوين ام ياك بواحد الفيتاس. هما بغاو ديك الفيتاس في بوين ام وقال لك هاد بوين ام كاركتيريزي بهاد لونغل هادي اللي هي θ. فوالا هي هادي θ. دونك انا خصني نعرف الطرافاي ديال هاد القضيه هادي. دونك باش نكونوا متفاهمين هاد اف هادي لا فورس هادي اوريزونطال كانت مطبقه بين ا و بي. بين بي و سي كاينه فورس وحده دونك هي البوا اللي كيجبد. دونك هنايا غادي نمشي نعمل تيوريم دينيرجي سينيتيك حتى هو غادي نعملو من بي لام. دونك تيوريم دينيرجي سينيتيك دلتا او سي منين من بي لام اش كيساوي لي؟ كيساوي لي طرافاي فورس اكستيريور هنايا هي ديال البوا صافي. ودابا باش هنا باش نكونوا متفاهمين انا وياكم عاوتاني الطرافاي ديال البوا خصكم تكونوا عارفين. دابا الطرافاي ديال البوا تخيل معايا انت هابط في الدروج عندك 3 درجات، انت هنايا غادي تهبط هنايا غادي تولي هنايا. دونك باش كتكون هاود ونفترضوا بان بي اصلا هي اللي خاضعه ليله بوحدها، القوه اللي خاضعه ليله. الطرافاي ديال الفورس بي من هنا لهنا اش كيساوي بلس ام جي في اش. وهاد اش هي الارتفاع اللي هبطتي منه صافي. كيفاش عامله الطرافاي بوزيتيف يعني نتايا يعني ماشي كتفقد كتكتسب هاد الطاقه هادي. الا لاحظتي ملي كتكون هابط في الدروج غير كتهبط غير كتطلق رجلك وانت كتهبط لانك كتكتسب فواحد الطاقه فوالا. ولكن بار كونطر الا كنتي انت طالع في دروج كنتي انت هنا وغادي تطلع وهنايا عندك البوا كيجبدك لتحت بي وهنا عندك لا هوتور اش. هادي الحاله الثانيه طرافاي ديال بي في هاد الحاله اش كيساوي موان ام جي اش. علاش؟ لانك باش غادي تطلع في الدروج غادي تفقد الطاقه. هذا علاش باش بنادم ملي كيطلع في الدروج كيعيا. دونك الطرافاي ديال بي عنده جوج الحالات يعني اما بلس ام جي اش ولا موان ام جي على حسب واش انت طالع ولا هابط. يعني كيفاش غاملين حنا راه طالعين دونك غادي نخسروا انرجي. دونك هنايا دلتا او سي من بي لام كتساوي لي موان ام جي في اش صافي. و اش شنو هي اش؟ اش هي هادي تبعوا معايا مزيان. هادي الشيء نورمالمون كامل شوف السيزيام وعاود تشوف الباك. هي هادي اللي بالحمر هي هادي اش صافي. دونك انا خصني نجبد ليكسبريسيون ديال ديك اش.
مزيان. دونك هنايا غادي نشوف انايا، دونك هنايا ان دومي ام في ام او كاري موان ان دومي ام في بي او كاري كتساوي موان ام جي اش. هاد اش غادي نشوف ليكسبرسيون ديالها. هادي من هنا لهنا شحال هي ار كامله، تبقاو معايا مزيان من هنا لهنا ار. دابا غادي نجبد هاد لا ديستونس هادي، هاد لا ديستونس هادي اللي غادي نسميها دي. هاد لا ديستونس هادي وهادي من هنا لهنا هي ار، لان هاد الغاية نديرها سيرك. دونك الا عملت كوسينوس تيتا، كوسينوس تيتا كيساوي لي شنو؟ كوسينوس تيتا كيساوي لي دي مقسومه على ار. صافي. دونك نكتب هاد دي هي كوس ار تيتا، دي كتساوي ار كوس تيتا. مزيان. و اش شنو كتساوي لي؟ اش كتساوي لي هي الرايون ار موان دي، كتحيد من دي كتبقى لك اش. دونك اش كتساوي لك ار موان ار كوس تيتا. تفاهمين؟ دونك اش كتساوي لي نعمل بار ان موان كوس تيتا. هادي قريتوها في الباك وفي السيزيام، هادي شي خاصها تكون نورمالمون معروفه الشماغ كتحطها. دونك موان ام جي هنا نعمل بار، نعمل بار ان موان كوس تيتا. مزيان. هادي شحال كتساوي؟ الا جينا هنايا جبرناها الطرافاي د اف، ها هي ان دومي ام في بي كاري كتساوي اف في ال واحد، دونك هي 2.5. دونك هنايا ان دومي دونك هي صفر، ان دومي مضروبه في ام شحال 0.2 في ام او كاري ناقص 2.5 كتساوي ناقص ام 0.2 في 10 ياك في واحد ناقص كوس ديال شحال تيتا 60. مزيان. دونك في ام او كاري شحال كتساوي لي هنايا؟ هنا الاخوان بلاتي علينا هي زائد 2.5 غادي تولي ناقص هنا 2 عامل 1 ناقص كوسينوس 60. هادشي كامل غادي نقسموه على 0.2. دونك علاش؟ لان هادي هي 2 في 10 اس ناقص 1. دونك 2 غتمشي مع 2، 10 اس ناقص 1 كامل غنضربوه في 10، كامل غادي نضربوه في 10 وغادي تبقى لكم نورمالمون فيتاس دو ام غتبقى تخرج لك 3. فيتاس دو ام غتخرج لك 3 تعمل 3 تطبيق عاد هادي فاصلة 37 متر بار سكوند، اللي فوالا 87 تقريبا 3.9. فوالا دونك تي كتساوي 3.9 متر بار سكوند اكزاكتومون. صافي. والناس المهم الناس اللي كيقمروا ولا شي حاجه راه باينه. شوف دابا هنايا الجسم ديالك في بي شحال كانت الفيتاس ديالو 5، راه ملي غادي يطلع الفوق انت ملي غادي تكون طالع انت في الارض والفيتاس ديالك 5، ملي غادي تطلع راه كتنقص لك الفيتاس، يعني 5 ما غاديش تبقى بحال هي، و8 راه ايليميني كتبقى لك 1.8 وكتبقى لك 3.9 هي اللي صحيحه. صافي. دابا نمشيو ليكزارسيس ديالنا اللي هو اكزارسيس عاوتاني مهم بزاف، هذا اكزارسيس سي. صافي الاخوان. قبل ما ندوز اكزارسيس سي نعطيكم واحد الحاله. الا لاحظتوا التمرين هذا اللي خدمناه راه سون فروتمون، قالنا هو في ليكزارسيس قالنا بان سون فروتمون. عاوتاني كيف ما عطيتكم هنا البوا الحالات ديالو في الطرافاي نعطيكم الفروتمون. الا كان عندي واحد الجسم اس ها هو يتحرك لي من ا ل بي وخاضع القوه ديال الاحتكاك اللي هي ار، الا كانت قادره الاحتكاك بحال هيدا، هنايا الحركه ديال جسم اس كاينه بدون احتكاك باحتكاك بدون احتكاك. ار كيفاش كتكون عامله؟ ار كتكون هنايا هايله. سمحوا لي قلنا بان واحد الجسم اس باش يتحرك لي من ا ل بي كاين بدون احتكاك ار غادي تكون بيربونديكولير، يعني الطرافاي ديال ار كيساوي لي زيرو. هادي بدون احتكاك، وباحتكاك كتكون مايله. دونك هنا كيكون عندي واحد اف اللي كتسمى قوه الاحتكاك اف. دونك هنايا باحتكاك الطرافاي ديال ار اش كيساوي لي؟ هو موان اف مضروبه في ا بي. صافي. موان اف ا بي، يعني راه يقدر يعطيكم في شي اكزرسيس جبدوا لي هاد اف هاد القوه الاحتكاك ديال اف، جبدوها في شي تمرين ولا شي حاجه. دابا ندوزو الالكتريسيتي عطاونا واحد ليكزرسيس مهم في الالكتريسيتي. عطاونا نقراو ليكزرسيس سي. soit le circuit RC de la figure ci-contre. عطاوني هنايا واحد جينيراتور، هنا عطاوني واحد جينيراتور مع ريزيستانس و كوندونساتور.
La tension UC désigne la tension en borne de condensateur et le courant qui circule dans le circuit. UC de T est égal à 0 كتساوي 2 فولت. هذا هو التروك. هنا ما عطاكش واحد الكوندنساتور اللي انيسيالمون ديشارجي، ما عطاكش عطاك واحد الكوندنساتور ديجا فيه لا شارج، فهمتي؟ دونك راه فيه شحنه بدئيه. دونك هنا التوتر بين مربطي هاد المكثف عند اللحظه تي كتساوي زيرو ما كتساويش زيرو. هادشي اللي كانوا كيعطيونا في الباك كتساوي زيرو، هنا عطاك كيساوي جوج. Avant la fermeture de l'interrupteur K est fermé et à t égale 10 millisecondes UC de T، يعني التوتر بين مربطي ديال المكثف كتساوي 6 فولت في هاد لو طون هذا اللي هو 10 ديال ميليسكوند. اي يعني الكورون كيساوي 1 ملي امبير، دوني عطاونا او كتساوي 10 الفولت. ليكواسيون ديفيرونسيال دو سيركوي سيكري. عطا ليكواسيون ديفيرونسيال دو سيركوي عندي قانون اضافيه التوترات، هنا كيسيون 8 قانون اضافيه التوترات او كتساوي يو سي زائد يو ار اللي هي ار فوا اي، وكنعرفوا بان كيو كتساوي سي في يو سي، دونك دي كيو سور دي تي كتساوي سي دي يو سي سور تي تي، وهاد دي كيو سور تي تي كتساوي، دونك غادي نعوض او كتساوي يو سي زائد ار سي دي يو سي سور دي تي. هي هادي اللي غادي نعوضوها هنايا، فوالا. دونك هي جي غادي تخرج لك انت هو جي، دونك هادي هي اللي صحيحه. دابا غادي نمشيو لا فالور دو لا ريزيستانس ار ايت ايغال ا لا فالور دو ريزيستانس بغاوها. غادي نستغل انا عطاني يو سي دو تي ا تي ايغال 10 ديال ميلي سكوند، صافي. هادي هي اللي غادي نحاول انا نستغلها. وشوف معايا مزيان شنو غادي نعمل. تو سامبلومون غادي نخدم انا بليكواسيون بقانون اضافيه التوترات. عندي او كيساوي لي يو سي زائد ار، دونك يو سي دو تي زائد ار فوا اي دو تي. دونك هنايا او كيساوي يو سي دو تي كتساوي 10 الميلي سكوند، كتساوي 10 الميلي سكوند زائد ار في اي كتساوي 10 الميلي سكوند. دونك هنايا غادي نعمل او موان يو سي تي كتساوي 10 الميلي سكوند كتساوي لي ار في اي 10 الميلي سكوند، وغادي نجبد ار كتساوي او شحال هي 10 يو سي في تي كتساوي 10 ميلي سكوند هي 6 مقسومه على اي اللي هي شحال عطاونا اي واحد 10 أس ناقص 3 ميلي امبير، 10 أس ناقص 3 دونك اش تعطيك على 4 في 10 أس 3 اوم. دونك ار كتساوي 4 كيلو اوم، دونك هي 4 كيلو اوم. غادي تمشي تجبدها هي اش، هاي 4 كيلو اوم. دابا غادي نمشيو لكيسيون نيميرو 10. كيسيون نيميرو 10 تري امبورطون. قال لك جبد لي السي راه باينه منين غادي تجبدها، غير تبت معايا مزيان. من طو عندك طو كتساوي ار فوا السي، وانتينا ديجا حددتي في هاد الكيسيون اللي قبل 9 ار، يعني اش بقى لك السي تجبدها. كيفاش غادي تجبدها؟ ساهله، شوف معايا مزيان. اللي خصنا نعرفو الاخوان هو انه يو سي دو تي اش كتساوي او كي غيجي يقول لي او عامل 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور ار سي، فوالا. وغادي يقول لي عندك يو سي غادي نعطي غادي نعوضها ب 10 ميلي سكوند عندك، وهادي 10 ميلي سكوند و ار عندي كلشي عندي ونجبد السي. هنا غلط، هنا غلط. علاش؟ لان هادي في الحاله ملي كيكون السيركوي ديالك يعني خدمتي بواحد الكوندونساتور اللي الشارج ديالو انيسيال زيرو، يعني الطونسيون او بورن ديالو اتي تيغال زيرو كتساوي زيرو. بار كونطخ هنايا كنخدمو بواحد الجينيراتور اللي هو انيسيالمون شارجي فيه لا شارج وفيه واحد طونسيون، دونك كنزيد هنايا بلوس دوك يو زيرو طونسيون انيسيال اكسبونونسيال موان تي سور ار سي. ديما هادي صافي، هادي ليكسبرسيون في الكا جينيرال. الا كان عندك تي عوض اجي يو سي تي كتساوي زيرو شحال كتساوي، دونك هادي تي كتساوي زيرو اكسبونسيال زيرو واحد واحد ناقص واحد زيرو، دونك او مشات يو زيرو اكسبونسيال زيرو، دونك كتبقى لك يو زيرو اللي هي جوج الفولت هنايا. دونك هاد يو زيرو ديالنا حنا هي جوج هنايا، دونك هي جوج. دونك يو سي ديال 10 ميلي سكوند اش كتساوي لي؟ هي 10 او هي 10 1 موان اكسبونونسيال موان 10 في 10 في 10 أس ناقص 3، دونك 10 هي أس ناقص جوج على ار فوا سي، دونك هنايا زائد جوج اكسبونونسيال موان 10 أس ناقص جوج على ار فوا سي. مزيان. دونك هنا شنو غادي نعمل؟ يو سي ديال 10 ميلي سكوند شحال؟ هي 6 الفولت، دونك هي 6
غادي ننشر هنايا وغادي نجيب 10 ناقص 10 كتساوي ناقص 10 اكسبونونسيال موان 10 أس ناقص جوج على ار سي زائد جوج اكسبونونسيال موان 10 أس ناقص جوج على ار سي صافي. دونك هنايا بقات لي ناقص 4 كتساوي لي اكسبونونسيال موان 10 أس ناقص جوج غادي نعم سوغ ار سي عامل ناقص 10 زائد جوج فوالا. دونك هنايا كتبقى لي اكسبونونسيال موان 10 أس ناقص جوج على ار سي كتساوي لي هي 4 على 8 دونك هي 1 على جوج. دونك اكسبونونسيال ديال 10 أس ناقص جوج على ار سي كتساوي لي بكل بساطة جوج. دونك 10 أس ناقص جوج على ار سي شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي الالان ديال جوج، وغادي نعمل هنايا سي كتساوي لي 10 أس ناقص جوج سوغ ار ليا 4 في 10 أس 3 على الالان ديال جوج غادي تخرج لك سي كتساوي لك 3.6 ميكرو فاراد، وهي الجواب او. دونك سالينا مع هاد ليكزامان. ما تنساوش تدعمونا بلي كومونتير، خليو لي كومونتير، راه لي كومونتير ديالكم اللي كيحفزونا باش نزيدو نخدمو. وصيفطوا لي ليكزامان ديال 2017 و 2019 وان شاء الله حتى هو غادي نعملو تصحيح. وتبارك الله عليكم والله يوفقكم. واحد المعلومه مهمه، شحال من واحد كيسول كيقول واش انا اش من كونكور غادي نخدم، شنو هما الدروس اللي نقراهم، وشنو هادي وشنو غادي نقرا باش نوجد للكونكور. شوف هادي حتى واحد ما يقدر يعطيك راس الخير. اللي كنصحك انا هو انه هادشي بعد هاد لي زيكزارسيس كاملين اللي تحطوا تخدموا تفهموا، وإلا بقى لك الوقت تقرا داكشي ديال الباك الدروس كاملين. علاش؟ لانه يقدروا يجيو ويحطوا لك شي درس عمره تحط، فهمتي؟ واللي قاري داك الدرس هو اللي غادي يجاوب وغادي ينجح في الكونكور. داكشي كيبقى زهر. انا مدوز دي زيكسبيريونس بحال باغ اكزومبل الام بي تي واحد العام طيحت لنا واحد ليكزامان كامل على الالكترونيك، بحال اللي دابا نتوما يطيحوا لكم ليكزامان كامل في الالكتريسيتي. يعني اللي مجاو خادم الالكتريسيتي مزيان غادي يجاوب. لو اس تي بي انا فواحد العام راه كانوا عاودوا لنا ليكزامان ديال العام اللي قبل. يعني الناس اللي خدموا في السوايع راه نجحوا. دونك دائما خذوا الاحتياط ديالكم، والانسان كيسبب والكمال على الله. دونك خدم هاد لي زيكزامان وجاك شي يعني شي درس على كانتك مشي خدمو، وان شاء الله يكون خير. يلا تبارك الله عليكم.